السلام، انا وفاء الشرقاوي من كازابلانكا، واليوم خرجت لي الفيزا الحمد لله تاع اسبانيا، والعام الجاي غادي نمشي نكمل mes études تما. الصراحة البارح وصلني message que خرج لي ال passeport ونمشي ناخذو من ال BLS. اليوم البارح الليل bien sûr ما قدرتش نعس، وفقت اليوم مشيت خديت ال passeport ديالي، والصراحة ما توقعتش que غادي تكون la réaction ديالي زعما over لهاد الدرجة هادي، حيت كنت so stressée الصراحه، ما كنتش متيقه que غادي ناخذو، ولكن الحمد لله في الاخر قدرت ناخذ ال passeport والفيزا الحمد لله. العام الجاي ان شاء الله غادي نمشي لفالونس، وغادي نقرا selectividad باش après نقدر ندير université. خرجت لي اليوم الفيزا le 13 9 2024، وان شاء الله نقدر نمشي في الاخر تاع هاد le mois le 28 9 2024. l'Espagne واحد البلاد اللي معروفة ب la diversité de culture اللي فيها، وانا comme une personne اللي كيعجبني نكون منفتحة على كاع الثقافات، على بزاف تاع les langues، donc لقيت l'Espagne هي افضل وجهه ليا ومعروفة بالجامعات اللي من كاع انحاء العالم كيمشيو ليهم، donc قلت علاش لا ما نكونش انا وحده منهم. الصراحة هذه ماشي اول agence غادي نجي ليها، مشيت لبزاف تاع les agences وقلبت بزاف تاع البلايص وهضرت مع بزاف تاع بنادم، ولكن باش une fois جيت ال Campus International وهضرت اول مرة مع هدى، صافي قلت هنا فين غادي ندفع الفيزا ديالي، وانا 100% sûre que غادي ناخذها ان شاء الله، وداك الشيء اللي كان الحمد لله. و bien sûr كنشكر حتى المهدي حيت هو اللي عاونني بزاف في la procédure تاع الفيزا، كان ال dossier ديالو parfait، ما لقى حتى شي problème، وانا غادا ندفع وانا sûre que هذاك ال dossier اللي صايب معايا غادي يكون سبب باش ناخذ به الفيزا ان شاء الله. الصراحة كيبقى اول حاجة اللي كتميز Campus هي الاشخاص اللي كيخدموا فيه، التعامل était بلا ما نهضر عليه، الصراحة كلشي كان parfait، وكتحس بان الهضرة ديالهم vraiment ما فيهاش، فهمتي، كيهضروا معاك نيشان، ما هذاك الشيء اللي كاين هو اللي كيقولوه لك. و vraiment دابا خديت الفيزا ديالي و vraiment هذاك الشيء اللي قالوا لي في الاول هو اللي كان في الاخر الحمد لله. الصراحة كلشي، اي حاجة اللي كتخلع فيها هي البديه، une fois كتاخذ le premier pas حتى شي حاجة ما كتبقى تخلع الحمد لله، واكثريه باش صافي كتشد هاد اللحظة هادي وكتاخذ الفيزا في يديك راه كتنسى كاع داكشي اللي فات، donc pourquoi pas الواحد ما ياخذش le premier pas وصافي يمشي يبدا مستقبله في واحد البلاد اللي هو شحال هو باغيها، شحال هو كيحلم بها. كنصح اي واحد déjà خدا، يلا غياخذ الباك ديالو ولا déjà خدا الباك ديالو، باش يدير le premier pas ويتوكل ان شاء الله ويجي عند Campus، علاش لا. بزاف صراحة كلمة ما غاديش تكفي، mais كنبغي نقول لكم vraiment شكرا من القلب، شكرا بزاف على كاع داكشي اللي درتو معايا، والفضل من مور الله راه قلت لكم راه كيرجع لكم باش ناخذ الفيزا ديالي، واي حاجة غادي تكون في المستقبل عرفوا بان نتوما البداية ديالها الحمد لله.